ومن السور التي أنزلها الله على نبيه سورة سميت باسمه صلوات الله وسلامه عليه، وهي سورة محمد، وتسمى كذلك سورة القتال. ومن الآيات التي جاءت في هذه السورة المباركة قول الله عز وجل بعد أن ذكر الساعة وقربها، وقبل ذلك ذكر حال الفريقين، حال أهل الشقاء وحال أهل السعادة. قال الله عز وجل: فهل ينظرون إلا الساعة أن تأتيهم بغتة فقد جاء أشراطها فأنى لهم إذا جاءتهم ذكراهم. ثم قال أصدق القائلين: فاعلم أنه لا إله إلا الله. قال الله يخاطب سيد العلماء: فاعلم أنه لا إله إلا الله، واستغفر لذنبك وللمؤمنين والمؤمنات والله يعلم متقلبكم ومثواكم. مجمل ما يمكن أن يقال: من علم لا إله إلا الله بيقين وتعبد وإخلاص لم يجهل شيئا، ومن جهل العلم واليقين بهذه الكلمة الجليلة فلم يعلم شيئا أيا كان علمه. قال ربنا: فاعلم أنه لا إله إلا الله. الفاء على الأظهر من أقوال أهل الصناعة النحوية تسمى الفاء الفصيحة، واقعة في جواب شرط محذوف، والتقدير بجواب شرط محذوف، والتقدير: إذا علمت هذا مما ذكرناه لك وأخبرناك عنه من حال أهل السعادة وحال أهل الشقاء، فاعلم أنه لا إله إلا الله. والعلم المراد هنا قطعا هو العلم الذي يجب أن يعلمه كل أحد، وهو العلم بتوحيد الله تبارك وتعالى.